شعر بالتيك توكين 404 ما شاء الله 13 عند la place Carnot. يهو شو quelle beauté، شو quelle beauté، magnifique، با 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 با، ما شاء الله، نقية، عروسه عروسه يا خويا، يا خويا، عروسه يا خويا. شوف كي شابه، شوف شوف 69 ما شاء الله، با با با. هذا اللي راهم دايرينه في غادي يديروا ذاك المعرض، باش نوريكم. كاين تونس، la Grèce، la Bulgarie، راني نشوف الترك، الروس، بوتين راك فاهم حاضر فيها يا محاينك. هذا شو السنغال je pense. ها اروح تشوفوا فيه. oui صح حفيظ راه على سلينيكس. وهذا هو المهرجان يبدا من 12 حتى 18 juillet، مهرجان ثقافي دولي للرقص الشعبي. voilà فلسطين تانيك حاضره بقوه. فلسطين، عالم فلسطين. مغني يكون معاهم، sûr يكون معاهم chanteur. العالم تاع الروس، العالم تاع فلسطين. فلسطين دائما في القلب، ظالمه او مظلومة. عالم تاع تركيا، عالم السنغال، عالم تونس الشقيقة، la Grèce، اليونان، وهذاك عالم مصر normal. واه عالم مصر، la Bulgarie. هيا نعطوها توفيق. ايه توفيق راه ياكل في مغني sûr يكون مع يبغي هاد الصوالح تاع الفولكلور وصوالح كلشي. توفيق هيا صاحبي نعطوها هيا باش نطلع نصلي ولدي. الله يحفظك. هيا la place Carnot. oui غنية. تعرف علاش عندي frangin صغير دار une chanson يدير les remix وكلشي، c'est un DJ هو. alors tout كاينه واحد la chanson بالك شفتوها بزاف راها تدور في تيك توك وكلشي، بالك remarquيتوها تاع حسني تاع من قال لك ديري لي حتى نوالفك la guitare طينينا طينينا، هذيك هي، هذاك هو هذاك الريميكس خدمة ال frangin تاعي الصغير. alors راه داير كليب هنايا في la place Carnot. donc توفيق كل ما نجو هنايا DJ سلينيكس، alors يقول لي حافيط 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 على ال frangin الصغير، فاهم؟ هذه هي من قال لك ديريني حتى نوافق. voilà la place Carnot اليوم ça va، اليوم راه رحمه ربي مداري حفيظ. واه voilà توفيق ياكل باتمان، تشوريني ناكل شوية. باتمان راك فاهم. ال théâtre نديركم، بغيت نديركم هاد la petite vidéo من ها شايا يغنوا هنايا هنايا. نوريكم شوية centre-ville عشية. وسط المدينة اللي راه متوحش مع المغرب، رشقه تاع centre-ville مع المغرب. راح منا توفيق راه Hôtel Palace. مسجد ابو بكر الصديق. طالع بالعباس مع عشية. مع المغرب. اللي راهم متوحشين. غادي نخليكم تعشى، غادي نسكت ونخليكم تسمعوا شوية اجواء تاع ال son والحس وكلش تاع الشعب وكلش، فاهم؟ باش تحس روحك انت راك مدينة سيدي بلعباس راك تمشى. مليحة centre وفايته العباية. شكون اللي يضحكوني؟ يضحكوني صحاب les trottinettes، كي يكون واحد داير trottinette تكون بالعبايه، تحسب هذاك tapis، هذاك volant، هذا كالكو. الناس عاد تشوف فيا يقول لك il est fou هذا. كي نكون هكا نتمشى نزعق عندي كالكو، اي الناس تشوف فيا تقول هذا ماله هبل. خويا هو يسوق la moto مليح. هادو تحسب بدعيات ماشي عبايات. ما نبغيهمش، ما نبغيش، نبغي عباية simple. J'aime pas عباية فيها هادي وفيها هكذا وفيها الدوري وفيها شي دايرة كي البدعية، راك فاهم؟ حالي من السلطان، راك فاهم؟ يا حسرة تاع les Andalouses. كنا نروحو كيما هكا 20 mille ولا 10 mille، كنا نروحو رحله الى les Andalouses، اندلس. عندك طيح مازال. واه بوج الجزار راهم دايرين دروك بدلو. بكري كنا نروحو غير les Andalouses، اندلس. Eh oui، عاود تاع الاخر المسجد هذا وين أذن المغرب. J'espère que هاد la vidéo ça va faire plaisir les DZ من مدينة سيدي بلعباس. غادي نعطوها هاك. راه معايا توفيق، ما رانيش واضي وراني بالبرميده، ما قدرتش نصلي كيما راني صليت المغرب. انا الصلاة ما نراطيش، surtout المغرب والعشاء c'est كما قال لك sacré في المسجد. الله غالب راني بالبرميده. كارنتيكا ماكدونالد رشقه، راك فاهم. شوف تشقلي على هاد الطريق هادي، شوف Super 5، شوف Super 5، شوف Super 5، شوف سوبر 5، بوا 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 quelle beauté. تشقلي على هاد الطريق تحسب ماشي تقول راك في مصر. هنا هادو les lampes وكلش. ماشي تقول مصر، تقول راك في مصر، راك فاهم. خاص غير هذاك اللي داير الشاشة، اللي يدير الشاشيه كيسموه العمدة. الشاشيه فيها هذاك تاع ال cheval هذاك صاي، ولا فت الشربات حمر ولا كيسموه داك الطاسه السني. تقول خاص غير هذا، غير العمدة، وداير moustache وبارمهم ديك les moustaches هذوك تاعه. شي يبغوا الشربات حمر مصريين، ويبغوا الدجاج، شي ياكلوا الدجاج. يا هو يا هو مصريين. المهم les DZ هذه هي قصره منا petite vidéo بغيت نديرها لكم sympa منا قدام المغرب. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وفي فيديو واحد اخرى ان شاء الله. يقول لهم تشاو عرب ال DZ، على بالي DZ. كملوها لكم تاعكم عليها ون stop la vidéo. الله يعطيكم الصحة وما عليكم غير نجمجمونا، ديرونا جماجيم. نسيو ندو معنا اختها لا بغات تخرج، خاطر عيطت لها في التليفون قالت لك راني vrai عيانه وتنطلعوا نتعشوا برا، قالت لك والو مانيش قاده، انا باغي نطلعوا نتعشوا. عاد قلت لها لا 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 انا خلص. قالت لك والو راني عيانه. عيانه احسن عاونها. المهم عرب DZ، السلام عليكم، الله يحفظكم ان شاء الله، تشاو.